للاسف بسبب فيروس كورونا اكثر من 195 مليون شخص فقدوا العمل ديالهم عبر بقاع العالم. الاقتصاد ديال البلدان غادي يستغرق وقت باش يستعد الحيويه ولا الطبيعه اللي كان عليها قبل. هادشي غادي يتجلى على فرص ديال العمل. فرص ديال العمل غادي تكون قليله والناس بزاف باغا تخدم، المنافسه غادي تكون قويه، لهذا خصك تكون واقف على صحيح، توجد السي في ديالك وتعرف كيفاش دوز لي زونتروتيان دو طرافاي، مقابله ديال العمل. خليكم معايا اليوم غادي نشوفوا كيفاش توجد واحد السي في اللي يكون قوي وبدون اخطاء. اول حاجه نبدا بها هي ان الفيديو موجه لجميع شرائح المجتمع، سواء كنتي كتقرا وباغي تخدم الصيفيه او لا ساليتي قرايه ديالك، عندك دبلومات ولا ما عندكش، حريفي او لا صنايعي، فلا بد خصك تعلم كيفاش تنشأ السيره الذاتيه ديالك، كومون كريي ان سي في باش يكون قوي وتكون عندك بزاف ديال الحظوظ باش انها زعني تلقى واحد الخدمه ويعيطوا لك باش تدوز لونتروتيان. باش نحققوا هادشي هذا خصنا نعرفوا شنو هما الشروط الاساسيه اللي خصها تكون في السي في ديالنا، في السيره الذاتيه ديالنا، اللي هما ركائز ديال السي في. اول نقطه هي الجاذبيه بكل بساطه هو ان السي في ديالي يكون عاطل للعين، بلا ما نقراه يكون واحد السي في اللي نشوفو نقول هذا راه فيه شي حاجه. دونك الا في واحد الشركه عندها 200 ديال السي في اللي خصها تشوفهم، الا كان السي في ديالك جذاب راه غادي تهزو من بين الاوائل ولا الاولانيين اللي غادي تشوفوه هو غادي يكون ديالك، حيت واحد السي في اللي هو جذاب اتراكتيف. النقطه الثانيه هي البساطه، اللي غادي يخدمك ما غاديش يبغي انه يحمق راسو معاك وانه زعما يعقد بزاف ديال الامور باش يتعرف عليك ويقرا السي في ديالك، بالعكس واحد الامور اللي هي تكون بسيطه بزاف. البساطه هي واحد لانديس اللي خصك تعتمد عليه. الا بغى هو يشوف لي فورماسيون ديالك خصو يمشي ديريكت لي فورماسيون، بغى يشوف التجارب ديالك يمشي يشوف ديريكت البلاصه ديالهم. دونك البساطه امر مهم. الواقعيه شنو هي ان كل واحد فينا كيخدع راسو في السي في، كل واحد فينا كيبغي يبين بانه واعر في السي في. لهذا كندخلوا الانترنت وكنبقاو فيما جبرنا شي حاجه مزيونه كنحطوها في السي في ديالنا. لا اسيدي، السي في خصو يكون مرآة ديالك انت، اللي عندك تحطه في السي في، لان الشركات ماشي نفسها، اللي كتبقاش عليه شركه فلانه ماشي هي شركه اخرى. كاينه شركات اللي خصهم الناس اللي عندهم تجربه، وكاينه شركات اللي خصها ناس بلا تجربه لانها هي باغا تعمل لهم فورماسيون تكوين باش يخدموا معاها. دونك انت السي في ديالك خليه واقعي، كيعبر عليك شكون انت. واخر حاجه هي احترام المعايير ديال السيره الذاتيه. السي في ماشي واحد الورقه اللي غادي تعبر فيها على القصه ديال حياتك، عنده شروط ومعايير اللي خصك تحترمها باش انك تكون زعما يكون عندك واحد السي في اللي هو نقولوا صحيح او مضبوط. الشكل ديال السي في امر مهم جدا، غايه في الاهميه، لانه ممكن قبل ما يبدا يقراه يقدر يسيبو في الزبل. كاينه سيفيات اللي كيتسيبو قبل حتى ما يتقراو نهائيا، لان الشكل ديالهم ما عاطيش العين وماشي مع الوقت، لان لي موديل ديال لي سي في كل عام كيتجددوا، كل عام تدخل عمل مثلا موديل دو سي في 2020 غادي يطلعوا لك دي موديل جداد. كاين ناس اللي باقي كتمشي للسيبر تعطيه 5 دراهم وكيعمل هذاك السي في اللي مكتوب فوق منه كوري سي في فيتال فوق منه كبير والامور بياطو كحل. هذاك ماشي سي في اللي غادي تعول عليه باش يعيطوا لك الناس. كما كنشوفوا في الوسط بدا بهذه الصوره اللي في الوسط، هذا واحد الموديل ديال السي في قديم. اول حاجه كنشوفوا بانه جوج ديال الصفاحي بياطو كحل فيها شويه ديال الكولورات ولكن مسطرين ماشي منظم، واحد جهه خاويه واحد جهه عمراء وبليس انه جوج ديال الصفاحي. دونك هذا السي في هذا غادي نعملو اكس، ما صلح ليش نهائيا. السي في خصو يكون في صفحه واحده، تحاول قدر الامكان ان السي في ديالك يكون صفحه واحده. دابا بقى لنا ا والسي، شنو اللي غادي نختار انا، شنو اللي احسن لي؟ غادي نشرح لك. بالنسبه للسي في ا كنصح به للناس اللي ما عندهاش بزاف ديال لي زيكسبيريونس وما عندهاش بزاف ديال الدبلومات، لانه بهذاك الشيء القليل اللي عندك كتحطو على هذا الشكل هذا، الشكل من الفوق لتحت كيبان السي في عامر. اذا كتستغل الشكل هذا باش انك تبين بانك عندك امور وتستحق ان السي في ديالك يقراوه ويعطيوك واحد الفرصه. ولا كنت انا عندي بزاف ديال لي فورماسيون، عندي بزاف ديال التجارب، هذا النوع هذا ما صالح ليش، دونك خصني نستخدم النوع السي اللي هو تقريبا جوج ديال الصفحات في صفحه واحده،
انه كيعطيك واحد لا سيرفاس ولا واحد المكان اللي غادي تعمل فيه لي فورماسيون لي كومبيتونس ديالك هنا، والمعلومات الشخصيه وامور اخرى اللي كتعمل على الشمال. دونك بحال اللي عندنا جوج ديال الصفحات في صفحه واحده. دابا نمشيو للمضمون ديالو. بداو اول حاجه بلي زانفورماسيون بيرسونيل. هاد لي زانفورماسيون بيرسونيل هي المعلومات الشخصيه ديالنا، بلا ما نطولوا فيها بزاف. هي معلومات اللي ضروريه خصنا نكتبوها في السي في. اول حاجه نبداو بها هي الصوره. الصوره يا اما تعمل واحد الصوره بروفيسيونيل احترافيه او لا داعي انك تعملها في السي في. تصويره بالتيشيرت ولا بتشندار ولا بشي حاجه لا داعي، لانها يعني ما عندها علاقه بالسي في. خصها تكون بالنسبه للدراري من الافضل بقميجه او لا الكوستيم، بالنسبه للبنات يعني تكون بروفيسيونيل حتى هي بقميجه ولا يكون غير الوجه اللي باين. بالنسبه للمعلومات الشخصيه نبداو بلو نون كومبلي، الاسم ديالنا يعني الكامل. لاج واحد القضيه الناس بزاف اللي ما كيبغوش يعملوا، كيقول لك لا انا ما نكتبش لاج ديالي باش ما يقولوش انا صغير اولا باش ما يعرفوش انا كبير. غادي نقول لك بان كاينه طريقه سهله باش نعرفوا واش شحال تقريبا شحال من عام عندك. غادي نمشي نشوف لي ديبلوم ديالك فوقاش خديتيهم، فوقاش بديتي الخدمه، الامور في حال هذه غادي تعطيني تقريبا شحال من عندك من عام. وراه كيجي لادريس، نيميرو التليفون ضروريا، نيميرو التليفون وراها ليميل. الايميل غادي نحتاجوه الا عيطوا لك مثلا في التليفون وكان مشدود ولا ما عندكش الريزو، ضروري غادي كونتاكتيوك باغ ايميل. وهنا كيجي البيرمي يعني رخصه السياقه، الا عندك كتملش من النوع ديال الرخصه واش عندك حتى السياره ايضا. لي فورماسيون هي التكوينات اللي عندنا ولا الدبلومات اللي عندنا. هاد الدبلومات كيف فيها جوج، تقدر تكون اكاديميه يعني انا خديتها من المدرسه ولا الجامعه ولا من التكوين المهني، وتقدر تكون ماشي اكاديميه يعني خديتها في واحد السونتر في واحد المعهد اولا في فورماسيون بريفي. غادي يعني نحطوها في السي في ديالنا على الشكل هذا، يعني نحطوا احدث وحده ونحطوا اقدم وحده هي احدث وحده هي الفوق، واقدم وحده يعني لتحت. كتكون على هذا الشكل هذا، فوقاش بديتي الدبلوم فوقاش ساليته، الاسم ديال الدبلوم ديالك كما كتشوفوا هنا مثلا ليسونس اون سيونس فيزيك، اجازه في العلوم الفيزيائيه، كتكتب فين خديتيها لا فاكولتي دو سيونس كليه ديال العلوم، اش من مدينه تطوان 2011 مثلا. عندي الباك في سيونس فيزيك خديته في الليسي فلان فلاني في مدينه طنجه. اللغات واحد يعني حريرتهم حريره في السي في، لان الاغلبيه واحد 90% ديال الناس ما كيعرفوش يكتبوهم في السي في ولا كيعبروا عليهم بواحد الطريقه اللي هي غلطه. مثال هاد يعني في هاد الصوره هذه كنشوفوا بان اغلبيه كيعملوا اللونغ كيكتبوا لونجلي الاسبانيول بدون تحديد اي نيفو ديالو. بالنسبه لي هذه ما عندي يعني ما كتعني لي والو كواحد الانسان اللي غادي يخدم كغوسورس ما كموارد بشريه ديال واحد الشركه، هذه ما كتعني لي حتى شي حاجه لان النيفو ما باينش. امر اخر هو الاغلبيه اللغه الام ديالهم ما كيمونسيونوهاش. الناس ديال المغرب مثلا في المغرب الاغلبيه العربيه ما كيكتبوهاش، هذيك اللغه عندك زايده في السي في خصك تعملها. كتعمل مثلا العربيه لا ماتيرنيل او لا ناتيف، خصك ضروري تعمل. ثاني حاجه كاينه بعض الناس اللي كيعملوا هذا السيستم هذا باش يبينوا اللغات اللي عندهم. هاد لي باغ النيفو ديال المستوى ديالهم، هاد لي باغ ما صالحه لي والو لان ما عندي حتى شي مقياس ديالها. انا واش هو النص، واش هو الطوب، واش هاد لا باغيه واصله هنا، اذا هذا هو ما كاملش حتى الربع. دونك هذه ما كاين حتى شي مقياس اللي كتبين بان غادي يبين لي المستوى ديال اللغه ديالك. في الحاله هاد جوج بهم كنعمل لهم اكس ما صالح لي والو. اذا السؤال كيفاش غادي نعبر انا على النيفو ديالي، كيفاش غادي نبين النيفو ديالي في وسط واحد السي في. العالم كامل كاينه لي نيفو دو لونغ يعني مستويات اللغه عالميا هي نفسها ما كتبدل حتى شي بلاد، يعني الطريقه ديال التعبير ديالها هي هذه A B و C. كاين ثلاثه ديال المستويات ديال اللغات. A هي ديبيتون المبتدئين، B انترميديير المتوسط، C افونسي نيفو يعني متقدم. انت على حسب النيفو ديالك كتزمن يعني كتحط اللغه وكتحط شمن النيفو اللي عندك فيها. لي زيكسبيريونس بحالهم بحال لي فورماسيون يعني كنقدمهم من الاحدث اخر اكسبيريونس يعني كتعنا، واللي لتحت هي اقدم وحده. دابا كاينه جوج ديال الانواع ديال الناس. واحد الشخص اللي عنده بزاف ديال لي فورماسيون دي زيكسبيريونس عنده بزاف ديال لي زيكسبيريونس. كاينه شخص اللي عنده يعني ان شاء الله تخرج ولا ان شاء الله بدا يخدم باقي صغير، دونك عنده شويه ديال لي زيكسبيريونس. دونك كاينه جوج ديال الطرق اللي غادي نستخدموها. الطريقه الاولى قلنا الناس اللي عندها بزاف ديال لي فورماسيون ما عندهاش بلاصه فين تكتبها في السي في، دونك كتمل فوقاش بدات هاد ليكسبيريونس ديالها، شمن شهر بداتها وشمن عام، فوقاش سالاتها، الاسم ديال البوست اجون كوميرسيال مثلا، كتحط هنا شمن شركه
والمدينه اللي خدمت فيها. هذا راه كافي باش يعرفوا لي طاش، باش يعرفوا تقريبا شنو كنتي كتعمل في هذيك الشركه واش من بوست اللي كنتي خدام. الاسم ديال البوست راه هو انديس، راه هو باين شنو غادي تكون كتعمل. واخا بالنسبه للناس اللي ما عندهاش لي زيكسبيريونس بزاف، عندها الطريقه هذه. والناس فوقاش بدات، فوقاش صارت ليكسبيريونس ديالها، الاسم ديال البوست مثلا تكنيسيان دو مونتونونس، شمن شركه كتخدمها واش من مدينه، ولكن كتضيف لي طاش المهام اللي كتقوم بها. ما تعيقش، يعني جوج ديال السطوره، ثلاثه كماكس، الماكسيموم ثلاثه ديال السطوره اللي غادي تقول فيها اهم المهام اللي كنتي كتعملها في وسط هذيك الشركه. مثلا تكنيسيان دو مونتونونس كان كيعمل ريباري لي بان اي لي ديفونكسيونمون، effectuer les opérations préventives, améliorer les performances. دونك هادو دي طاش، يعني مهام اللي كنت كنعملهم انا في البوست ديالي كتكنيسيان في هاد الشركه هادي. لي كومبيتونس، الكفاءات كتنقسم لعده يعني انواع. تكون كفاءات شخصيه، يعني انا كانسان عندي ميزات ديالي شخصيه اللي هي كفاءات شخصيه. تقدر تكون كفاءات اللي تعلمتيها من لي ديبلوم ديالك اولا من التجارب في الانفورماتيك اولا بزاف ديال الامور اللي ضروري تحطها ككومبيتونس. هادو امثله من اهم لي كومبيتونس زعما اللي تقدر تعملو في اغلبيه ديال السيفيات. دي كومبيتونس اون كومونيكاسيون، يعني في التواصل، هادو مهمين بزاف. لو سونس دينيسياتيف، حس المبادره، انك قادر كاباسيتي دو ترافايي اون ايكيب، انك قادر تخدم مع لي زيكيب. كاباسيتي دادابتاسيون، انك القدره على التاقلم، يعني كيما كانت الخدمه تقدر تتاقلم معها. لي كومبيتونس انفورماتيك، الا كنتي كتعرف دي بروغرام، الوورد، الاكسل، الايميل، هادو كاملين موسينيهم في لي كومبيتونس انفورماتيك. هادو دي زيكزامبل تقدروا تاخذوا منهم، يعني كل واحد على حسب الحاله ديالو ياخذ اللي بغا. لي زانتيغي، الهوايات ولي هوبي ولي لوازير، هذه واحد العشوائيه، واحد النقطه عشوائيه في كل سيفي. يعني نقول لك واحد 90% ديال السيفيات واحد النقطه عشوائيه اللي يعني اللي جاه في بالو كيحطو كهوايه. خصك تعرف بان هذه النقطه الناس كيستافدوا منها بزاف، لان كل هوايه راه هي ان انديس، ان سامبول، هي رمز لواحد الامر، يعني واحد الكفاءه ولا بواحد لا كومبيتونس اللي تكون عندك. نعطيكم امثله. بالنسبه جوي انا انسترومون دو ميوزيك، الا كنتي كتعزف على واحد الاله فهي دلاله ياش لانك واحد الانسان كرياتيف، واحد الانسان صبور، واحد الانسان اللي يعني كتكون ريسبونسابل، لانك كتعلم تعزف على واحد الاله وكتهضر. فولونتاريا، تطوع، ملي كتكون واحد الانسان متطوع يعني كيكون عندك واحد الحس ديال المبادره، ديال التعاون، ديال بزاف ديال الامور. لو تياتر، المسرح، هذا انانديس، هي دلاله على انك تقدر تواجه الناس، على انك تقدر تهضر مع ناس، تكون عندك الاقناع وبزاف ديال الامور. لا كويزين مثلا هي واحد الدلاله على انك كرياتيف، واحد الانسان اللي هو كيقدر ينشا، كيعمل وصفات، كيبدع. دونك لانتيغي الهوايه ديالك خصها تكون واحد لافونتاج، واحد البوان اللي كيعطيك يعني واحد الميزه وواحد الفرصه بانك يعني تبين راسك فيها، ماشي تكون عشوائيه تحط. باش ما نكونوش كنهضروا غير يعني شفويا، وغادي نشوفوا واحد المثال تطبيقي. حطيت لكم السي في ديالي انا شخصيا، للاسف خليته كما هو. انا سي في بحكم انني عايش هنا في اسبانيا، دونك السي في هذا غادي تشوف كما كتشوفوا غادي يكون مكتوب بالاسبانيولا، ولكن المهم ديالنا غادي نشوف حنا الشكل، واش هذاك الشيء اللي كنت يعني اللي وصفناه قبل واش احترمته انا كشخصيا او لا. اول حاجه نشوفوا الشكل العام. انا كنت كنهضر مع الناس ديال الشركات ديال لي ريسورس، ما عندي صحابي خدامين في الاداره ديال الشركات. افضل لون تعمل به السي في ديالك هو الزرق، هو الزرق لانه جذاب، اتيرون وبسيط. هذه اول حاجه. التناسق ديال الكولورات خصو يكون، يعني ملي تبدا تعمل العناوين خصها تكون بنفس الالوان ويكون الامور ديالك واضحه. دونك بدا نشوفوا مثلا شنو انا الاسم ديالي الشخصي هو فين هو، المعلومات الشخصيه ديالي هو فين هو، السن ديالي فين ساكن، الرقم ديال التليفون، الايميل ديالي. هنا عندي لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل من احدث وحده حتى الاقدم وحده. احدث وحده هي ريسبسيونيست في اوتيل هنايا في برشلونه، وجات كورونا دابا حنا جالسين شوماج في الدار. واقدم وحده اللي هي كتبروف ديال الفرونسي في طنجه. دونك هنايا مريت بزاف ديال لي زيكسبيريونس كتعبر عليهم القديمه والجديده هي اللي الفوق. لي بروغرام ديالي شمن بروغرام كنعرف نتعامل بهم. اللغات كما قلت لكم كتستعمل لي نيفو انترناسيونال، الا كنتي يعني ناتيف يعني اللغه ماتيرنيل ديالك كتكتب ماتيرنيل ديالك تحت سي 2 يعني كتكون بيلان. كنتينا كتكون ماتيرنيل دونك كتكتب ناتيف اولا بيلان.
كان عندي الاسبانيول لونجلي الفرنسي العرب، هادو لو نيفو سي 2. هنا عندي بي 2 يعني النيفو ديالي كيتراوح بين بي 2 و سي 1 في لونجلي. هنا شوفوا لا بارتي يعني الثانيه، هنايا عندي لي زيتي ديالي كما قلت لكم. كاينه يعني تكوينات ولا دبلومات اللي هي اكاديميه بحال اللي كتشوفوا هنايا ليسونس اون سيونس فيزيك، اجازه في العلوم الفيزيائيه اللي خديتها في تطوان. هنايا عندي دبلوم ديال مرشد سياحي اللي خديته بين يعني شراكه بين فرنسا واسبانيا. هنايا عندي دبلوم اخر ديال السياحه المانجمنت ديال لي زوتيل اللي خديته في هنايا اللي خديته في مدريد. وعندي جوج ديال الدبلومات اللي هي ماشي اكاديميه، يعني تكوين في اي كوميرس وتكوين في الماركتينغ ديجيتال اللي عملتهم باغ انترنت فابور 0 درهم، وعطاوني صردوا لي في باغيميل صردوا لي الشهاده ديالي. وعلى الشمال عندي لي كومبيتونس ديالي ابيليداد اسبانيولا، تقريبا هي المعنى ديالها لي كومبيتونس، شي حاجه بسيطه اللي حطيتها. ابيليداد دي فينتاس يعني كنعرف نبيع الماركتين ونيغوسيي، لاكتيتود كومبورتامنتو لاكتيتود ديالي والتصرفات ديالي اللي هي احترافيه ولا بروفيسيونيل. كنعرف نخدم اون ايكيب سينتيزيو ديال الانيشيتيفا، وانني عندي السونس دينيسياتيف. دونك هذا مثال شخصي اللي عطيتكم كيفاش السي في ديالي انا شخصيا عدلته. وبهذا كنكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. الفيديو الجزء يعني اللي ماجي غادي يكون كيفاش دوز ان اونتروتيان دو طرافاي، كيفاش دوز المقابله ديال العمل. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه، خصوصا بان يعني القناه باقا صغيره ونحاولوا اننا ان شاء الله يا ربي نزيدو نكبروها، لانني غادي نحط فيها محتوى اللي غادي يكون ديما هادف. وتبارطاجوها مع صحابكم الا كانوا زعما كتشوف بان المعلومات اللي عطيتها تقدر تفيد شي واحد يعني باي طريقه، غادي تكون حسنه لي وحسنه لكم، وكاملين ان شاء الله يا ربي نستافدوا مع بعضياتنا. شكرا جزيلا على المشاهده ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله يا ربي في الحلقه الاخرى.